هاي درتو لي ميات. So اليوم غادي نهضروا على الزواق كما قال يوسف، مي غادي نهضروا عليه بطريقه اخرى. لا تنسوا السكرين ديالي. Hello everyone, my name is Maroua Ezouhri. I'm a UX and product designer lead and the Figma design ambassador. Today I'm going to talk mainly about human-computer interaction. Oh, let's skip this slide. But before starting, كما كنعرفوا ولاو بزاف ديال السميات ديال UX, CX, EXD, EA, UI، بزاف ديال السميات اللي مازال ما كنعرفوهمش، اللي كل مره كتزاد الوحده في الفيلد واخا هي كتكون ديجا قديمه. واش نفس الشخص اللي كيدير كل شيء، واش هذه داخله في sprint design. A lot of our audience are mainly developers. So نشرحوا هاد لي برينسيپ بالواحد قبل ما نبداو في اليو اكس وكيفاش دير هاد الباري experience. HCI is mainly human computer interaction. SD is for service design, CX for customer experience, UX user experience, information architect, interaction design and user interface. But today we're gonna just talk about 4 main stuff that we interact. درجي معنا تسرحي بالانجلي. كنحاول نرجع راسي. So اليوم غادي نهضروا على 4 الحاجات اللي هما الهيومن كمبيوتر انتراكشن، يوزر اكسبيرينس، انتراكشن ديزاين ويوزر انترفيس. وكيفاش كان حنايا مثلا كديفلوبر، كبرودكت اونر، كتك ليد كنتراكتاو مع كل واحد في هذا الفيلد. So بدينا بال HCI. So HCI كما قلنا هي الهيومن كمبيوتر انتراكشن. هي جوج الحاجات عندهم واحد الكوميونيكاسيون في شكل، وحده عندها الكونشنس مايند والاخرى عندها بروسيسور. This communication or this interaction كنسميوه الهيومن كمبيوتر interaction. First is a dialogue and second one is a human. And everything like small details happen between these two is mainly like a part of the human computer interaction. So UX, it's just well here I didn't هنا ما شرحتوش بزاف، غادي نشرحو في لي زوطخ سلايد. هنا بغيت غير ندير بحال كيما كنشرح السميات. So UX is user experience, how we can shape digital experience, and to the people who wanting to learn about user experience, I guess you all familiar with interaction design organization. So إلا بغينا نتعمقوا في اليو اكس is more like a strategy. هاد استراتيجي اللي كتبني لي واحد الكور فاليو، هاد الكور فاليو كتسولف لي all this holistic solution. But this core value كيفاش غادي نكريها، شنو هما الكومبوننتس باش نكري هاد الكور فاليو. So today I will be mainly talking about 3 steps ولا 3 components اللي really highlighted اللي غادي نحتاجوهم في هاد building هاد الكور فاليو اللي غتعاونا في نسولفيو البروبليم. حيت UX it's mainly about how we can solve like daily issues in like more creative way. So user research, insight and user testing. What is user research? User research basically واحد الفيز كيفاش غنتعرف على المستخدم ديالي، شنو هو المستخدم ديالي، شنو المشكله ديالو، شنو العواقب اللي غادي يقدروا يطراو ليه في مثلا في لابليكاسيون ولا البرودوي اللي غادي يكون عنده، وكيفاش نقدر نحلهم انايا بواحد بلي سوليوشن. مي هاد لا بارتي مينلي غير تنتعرف على اليوزر، ما كنحل لا مشكل حتى شي حاجه. هنا فين كيكونوا دوك لي ورك شوب ولي ستيك نوت وكاع دوك البيرسوناز اند ستاف that we're gonna talk about later on. So ملي كنتعرف على اليوزر ديالي كنكون جمعت واحد الداتا، هذيك الداتا كنحولها لواحد الانسايت. هاد الانسايت كيفاش هي البلاصه اللي غادي نبدا نحل فيها لي سوليوشن، يعني understanding what you've learned اللي هي الداتا and how we can design for this what we learned. So هذاك الشيء كاع لي زانفورماسيون اللي جمعنا كيفاش غادي نحلوها. mainly نقدروا نديروا pain points or other workshop that dedicated to solve this kind of problems. And the last part is user testing. هادوك السوليوشن اللي لقيناهم واللي بدينا كنفكروا ليهم غادي نديروا لهم واحد تيستين. اوف كورس هاد السوليوشن ما غاديش نكونوا ديفلوبيناها حتى الاخر. اوف كورس درنا ليها غير basically just a sketching or wireframing or anything simple to test with the user نشوف واش هذيك السوليوشن اللي قلنا غادي تكون نافعه لليوزر ديالنا ولا لا، ونعاودوا من الاول. So هنا هضرنا شويه على الهيومن كمبيوتر انتراكشن. المهم هضرنا على اليو اكس but not that like ما دخلناش ما تعمقناش بزاف. نهضروا على الانتراكشن ديزاين. انتراكشن ديزاين سهل بزاف، اللي هو هذيك الكليك ولا داك السوايب اللي كديرها في اي حاجه like animated in your phone it's an interaction. يعني مثلا كليكيتي على بوطون، هذاك الشيء اللي غادي يطرى لك مورا ما كليتي sorry ما كليت امك holy shit.
So after you click on something, the animation or interaction اللي كتكون après هي interaction design, and it is really dedicate people to do that. So any like ملي كتكليكي على بوتون، تنحاول نترجم هذاك الشيء اللي كتبغى نقولو بالعربيه، اي حاجه كليكيتي عليها في البوطون وقعات شي حاجه موراها، هذيك هي الانتراكسيون. الانتراكشن تتقسم لثلاثه الحاجات ولا كدار ثلاثه الحاجات: interactivity, communication and wireframes. هاد ثلاثه البلايص تتكون فيهم الانتراكشن بزاف في البيس ديال في البدايه ديال building a product. So هضرنا شويه على interaction design, of course not highlighted. Now we're gonna talk about my favorite part, and I guess developers also, UI. And this is still a big confusion. Well, alhamdulillah ما بقاش big confusion right now. ديال الفرق بين UX and UI وشنو اللي كيدير UX وشنو كيدير UI. هنايا شرحتها بأنه is about creating visual and UX is about problem solving in creative way. هذاك الشيء اللي قلنا في الأول لي زيتاب ديال كيفاش كندير research, insights, user testing is mainly UX. يعني thinking side. UI is how we can just take all of هذاك الشيء اللي درناه كداتا, كانفورماسيون, كworkshop, كcase studies, you name it, to a beautiful visual and creating visual. And mainly people who do that, this is a more like a profound meaning, which is a visual communication. يعني the path that UX in interaction design اللي كديرها. الحاجة اللي ما كنت شرحت على interaction design that between UX in interaction design كاين an information architect. المهم ما تعمقتش فيها بزاف، هي من لي بارتي اللي كنت شرحت في الأول. المهم ما تعمقتش فيها بزاف. It's just how we can take what we got from UX and do it in wireframings, or let me just get back to it. لهادو. So البارت اللي كيكون من عندنا من اليو اكس الانتراكتيفيتي and communication wireframe هي الانفورميشن اركيتكت، كيفاش كتوزع لي زانفورماسيون. الكلمه شارحه راسها بالمفيد. نرجع la partie ديال visual communication. And yes, UI is more like a concept and implemented visual language اللي أغلبية اللي كيديروها الناس كيكونوا جايين من graphic design background or web design background, so it's easier for them to go for this. And this is the main part اللي interact with developers. هذه البلاصة اللي دايما كنضربوا معها حنا مع لي ديفلوبور. Anyway, this is the main focus on UI, the look and feel and elements. So now let's talk more about UX and how we can create a better experience. And that's mean all this small stuff that we talked in the beginning, which is research, insights, and user testing. بثلاثة كيفاش نقسموهم بشوية بشوية وندير واحد الاكسبيرينس كاملة. مهم كاينين ثلاثة ديال الميثود، three processes اللي كاينين دابا حاليا في in the market. كاين sprint design, كاين double diamond, كاين just design like design thinking, but it's more like a deep way. So today I'm just gonna talk about user research in more highlighted way and how we can do it with insights and user testing. So user research is basically start with data, and how we can get this data is mostly about Google Analytics surveys and asking, and the qualitative is more gathering people and interview them in the beginning. And of course, anyone, especially like product owner, who think that they know the product or they know their client or they know their user, you are not the same as your user. So this part is mainly just evidence. بحال كنقولوا شهاده على ان مثلا لو كليون ولا مول البروجي ما كيعرفش مزيان لو كليون ديالو، ولا ما كيعرفش اليوزر ديالو، ولا ما كيعرفش الناس اللي غادي يستخدموا هذا البرودوي ديالو. بزاف ديال الطرق باش نخرجوا هاد الداتا. كاين كما قلنا qualitative and quantitative. ان هاد qualitative and quantitative كاين فيها بزاف ديال الانواع. كاين A/B testing, static modeling, data tracking, diary study, but mainly basically على البرودوي كيفاش بدينا. كاينين دي بروجي اللي نقدر ندير فيه user interviews, other gonna do just surveys. It's basically تعتمد على لو برودوي وكيفاش started ولا شنو النوع ديال الانفورماسيون اللي غادي نحتاجها، مي ما نتعمقوش فيها بزاف. we giving it highlight guys. So yeah, this is شنو اللي تقدر تخرج من user research: mental models, accessibility, key user goals and stuff that could be like really helpful, not just for UXers but more for CXers or service design or like more in business analyze method, because here all the data come.
So yeah, the next step is the famous step, which is define. مروه سمحي لي غنقاطعك. دارجه people are asking for دارجه. Oh god. واخا استسمح. define هي ديك الفاز اللي تيكون تجمع فيها كاع الكي بلايرز اللي كيكونوا معاك في سكواد، الناس اللي خدامين معاك، الناس اللي غادي يكونوا في هذا لو بروجي، يا اما برودكت اونر، يا اما سكروم ماستر، اجايل، يو نيم ات. كاع دوك الناس كيتجمعوا وكيديروا واحد ايدنتيفاي لايك جاست ذا بين بوينت ولا ديك الداتا اللي خرجتيها، وهذا الشيء بيز على الفيلد ديالهم. يعني كل واحد مثلا الناس التكنيكال تيهضروا على هذا الايشيو، وهاد الناس مهمه الداتا اللي كتكون خارجه كتكون شويه ديجا تقسمات في الاول for designers ولا market to go like designers. الثانيه تيكون فيها just meeting اللي كيكون فيه الناس اللي كل واحد كيهضر على الفيلد ديالو، mainly devs و designers business analyze وكاع دوك الناس الاخرين. هنايا تيكونوا المهم هنا غير كيفاش كتخرج الداتا ديالنا ولا البين بوينت اللي كيكون عندنا. and of course after من بعد ملي كنعرفوا كاع لي زانفورماسيون كاع زوينين ودوك السيكريت كاع كاملين والبين بوينت وكل وحده سولفينا لي البروبليم، تنبقاو نقادو البيرسوناز ديالنا ولا الاند تصور ديال الاند يوزر اللي غادي يكون عندنا. after the personas كنعاودو نرجعو للايديشن. it's mainly iterating على البين بوينت اللي كنا ديجا درنا في الاول، وهنا تيكون another methodology اللي كاينين بزاف منهم واللي كاع الشركات دابا كيتنافسوا باش يديروا احسن ميثودولوجي اللي غادي يخدموا فيها لي ديزاينر. كاين جوجل سبرينت، كاين اي بي ام ديزاين ثينكين ذات از اللي كنحاول نستعملو بزاف، اللي هو دلوب اللي المهم كل واحد كيكون عنده ميثودولوجي اللي في شكل، مي كل شركه المهم الشركات الرائده اللي هي فيسبوك، اي بي ام، جوجل and other companies اللي كيداروا باش يحطوا واحد الحاجه زوينه الماركت ولا اللي كيكون عندهم just dedicated section for designers. So after do this design thinking, another data, let's just form it in غادي نحولوهم لدي سيناريو ولا دي user flow. شنو هما اللي كنقولوا هما بحال قلتي دي step by step form like ملي كناخذ مثلا هاد لو برودوي. المهم انا دائما عزيز عليا معزيه الجيم، دائما كنشبه بهاد المثال. ملي كنفيق الصباح وكنقول اليوم غادي نمشي نتريني حتى نستعمل لابليكاسيون، ملي هاد البيرسونا ولا هذاك السيد اكس اللي اختاريناه في كبيرسونا، ملي شعل التليفون ديالو، ملي طفى الالارم ديالو، قال غادي نمشي نجري ولا شي حاجه، غادي يحل لابليكاسيون توصل للبلاصه ديال الجيم and he's gonna start running and stuff. and this is whole scenarios ديالو. يعني من الاول من قبل ما يقيس التليفون حتى الاخر حتى تيستعمل البرودكت وتيسالي. So after that there is a storyboard, mainly just هذوك الكتابه اللي كنا قلناها بالكلمات ولا دي stick notes تنديروها in more visual way and we name it user flow. and yeah it's still the same. so ملي كناخذوا ملي كنكوندونسيو هاد لي زانفورماسيون كاع كامله هي كنديروا واحد الحاجه اللي سميتها واير فريمين. يعني كاع حيدنا من هذاك سكيتش and just writing وهذاك الشيء اللي كنا كنديروه باش ما نكريو واحد I'm trying to not talk in English. so كاع داكشي اللي كنديروه كانترفاس user interface but like low fidelity، يعني ما كيكونش فيها الكولور بزاف، عاوتاني ما كيضيعش اليو اي ديزاينرز انرجي ديالو على هذه. وهاد واير فريم also here we're gonna do the usability test but we're gonna skip this to jump. well wireframes it's more like this, not like the other one. so I know that we have a time that we're gonna respect. I will just jump to another part which is just useful resource to just start your day in user experience. I will be mainly like recommending some books and like courses. If I want anyone to start like user experience ولا human computer interaction, je pense هاد السيد والسيت ويب ديالو كافي باش يعطي لي زانفورماسيون كامله على شنو هو اليو اكس، شنو هو الاتش سي اي، شنو هو اي حاجه عندها علاقه باليوزر اكسبيرينس. and Don Norman is mainly like the godfather of UX. and if you want
if you are like a more nerd like me and love books, you can just use this book from Steve Kirk, Don't Make Me Think, or you can just go for this couple like websites, Boxes and Arrows and Smashing Magazine. I guess Smashing Magazine عندهم واحد الفورمولير ديال 1 year subscription. كتقدر تقيد معاهم تيكون عندهم واحد Slack channel. It's more intuitive now, and it's one of the best user experience conference in the world that doing now free. And thank God for COVID for giving it for free. And yes, UX blog and other stuff like that. But before we go, I just want to say, before going to the question, because I'm more interested in question, I love this and I always share it. So if you think good design is expensive, you should look at the cost of bad design. And why I said this, because كما قلت في الأول كاين بزاف ديال لي زيلمون. كاين سي اكس، كاين سي اس دي، كاين interaction design، وكل واحد كيكون عنده واحد السيد اللي متخصص فيه. يعني اليو اي عنده واحد السيد متخصص فيه، اليو اكس عنده واحد الشخص متخصص فيه، سي اكس عنده شخص متخصص فيه. والشركات المهم حاليا ما كيبغيوش ينفيستيو في، تيقول لك انا ناخذ واحد برودكت ديزاينر كيعرف يدير لي كل شيء، ولا واحد يو اكس يو اي ديزاينر كيعرف يدير لي كل شيء، which is not the way of doing it. If you invest زعما on people اللي كل واحد like dedicated to something, this could be good for the market. And now let's go for a question. Whew. This was the fastest talk that I ever did. وبالعربية. اوكي شكرا مروه، درتيها بالونجلي عينا ما نوصيك. دويت بالعربية والله الا دويت بالعربية. ديال العربية عندك. انت غير درتي بالعربية فهمتي. قلتي كلمة. اسماعيل غادي يدوي بالعربية. اسماعيل غادي يدوي بالعربية ضروري. اوكي دونك ندوزو الاسئله على ما يجي سبيكر سي اسماعيل. دونك صراحه الاسئله هنايا واخا هذا السؤال ما كنبغيش نسولو، هو واحد الاستاذ سولك ادوب اكس دي ولا فيغما لي تولز، يعني بالنسبه لك انت شكون احسن، شنو اللي كتخدمي؟ I'm a Figma design ambassador. I don't know if my question is gonna be, but yes, Figma, it's the one. I don't use XD, so. دابا هضرتي بالدارجه. دويت في كل شيء في الدارجه. انا والله الا دويت بالدارجه كمان. اوكي دونك كيما قالت لك مروه، فيغما هي فيغما امباسادور، دونك كتخدم فيغما جو كخوا ماشي على فيغما كنت غير ميم، بس انا كنستعمل فيغما ان اتس مور انتويتيف. اللي سمعت انا اكس دي دايرين دي سام ابديت اللي زوينين بزاف، mainly على prototyping و how to share like assets with developers. So I know that the update اللي غادي يكون في XD زوين. الناس اللي familiar with Photoshop و familiar with the Adobe like environment يقدروا يمشيو ل XD. It's fine. It was just اوكي يسهل. ولكن جو كخوا بحال فيغما عندها هذيك لا بارتي ويب، يعني كتسهل بزاف بالنسبه للاستخدام يعني، وسهله بزاف يعني it's free and it's browser, so everyone can use it. I'm not promoting. Okay, donc thank you. قال لك what is the state of UI UX؟ حتى هو سول بالونجلي باش تعرف. قال لك شنو هي ال state of UX UI job in Morocco؟ بالنسبة لك الماركت في المغرب كي داير ال UI UX job؟ اوكي صراحة أحسن من عامين 3 سنين اللي دازو. يعني ولات شي حاجة كتسمع شي حاجة سميتها UX، كتسمع شي حاجة سميتها UI. This is something good. كان قبلها شي حاجة سميتها web designer، UI designer، ما كاينش حاجة سميتها UX. ولا السيد اللي كيدير مثلا UI هو اللي زعما name for everything need to be done. So the state of Morocco المغرب غادي ما حد كاينين دي كونفيرونس بحال هكا والناس كاينين وداك الشيء. So it's going, it's gonna have an end eventually. Cool. المهم هو كيسولك حتى على الاكسبيريونس ديالك مع بارفوا ديك اللي مغاربه ولا شحال، واش زعما هما كيحترموا هذيك القضيه نتاع انه اليو اكس يو اي بحال كيعطيوه الوقت باش انه يقول الفلسفه ديالو ويعطي الراي ديالو بكل علاش قلتي فلسفه؟ دابا الفيلوزوفي بغيت تقالها بالونجلي غادي تكون اجمل. لا
صراحة إلا هضرنا على مثلا المشغل المغربي على سميتو كيفاش كيشوف اليو اكس ولا كيشوف الفلسفة ديال اليو اكس، كانت في الأول ما كانش عندها معنى، مي ملي ولا الناس كلشي عاوتاني غادي نرجع نقول شكرا لكورونا ولا قبل كورونا صراحة الناس كاملين ولاو كيستعملوا التليفونات ديالهم وعندهم الحق يديروا لي ريفيو واللي كيديروا الكومنتس ولا كيديروا تفرضات عليهم يعرفوا واخا علاش دار لي هذا كومنت خايب، علاش هذا ما عجباتوش هذا الفونكسيون اللي درته، واخا انا عارف هذا الفونكسيون غادي تكون مزيان، مي راه قلتها في واحد السلايد، راه انت ماشي هو لو كليون ديالك، واخا تكون انت مثلا مول الشكر مول الشيء تكون عارف مثلا لو برودوي، تقول انك عارف الكليون اللي غادي يستعمل هذا الشيء، راه ما كتعرفوش، عطيني شي حاجه something that prove لي نتايا كتعرف هذا السيد ولا كتعرف الناس اللي غادي يستعملوا، تقدر تكون عارف واحد 5% مثلا كتعرف مثلا 5% ولا 10% ديال شي الناس ولاو كيرجعوا اوكي هذه خايبه اوكي ليتس فيكس ات، وكيفاش غادي نفيكسيها؟ اوف كورس ما غاتفيكسيهاش باش تبدل الالوان، غاتفيكسيها باش تعرف هذيك الفلسفه ديال علاش هذيك ما خدماتش، يعني I guess Ismail is cooking something good so that's why ما كنسمعك. اوكي. السؤال اللي كاين هنايا هو واحد سؤال صراحه ما عرفتش واش تقدري تجاوبي على هذا السؤال هذا، لي صالير ديال اليو اي يو اكس بيتيتر كمقارنه الا كان عندك شي ارقام احسن، زعما كاين سؤال هنا كرهتش انك تجاوبينا عليه. انا ما كرهتش نجاوب عليه صراحه، ولكن in the eyes anyway كاين واحد السيت سميتو UX Salaries www.uxsalaries.com تعطيك لي صالير ديال الناس في العالم، غادي تشوفوا لي صالير ديال بصح اللي كاينين في العالم صراحه ماشي غير في الدومين ديالي، جو بونس تنتا يوسف راه الدومين ديالك مثلا الصالير اللي غتاخذ في المغرب راه ماشي هو الصالير اللي غتاخذ مثلا في فرنسا، في امريكان، في طاليان whatever and صراحه المهم لي صالير ديال المغرب تبدلوا من هنايا واحد الاكستون ملي ولينا كنسمعوا لي نوسيون ديال الناس ولاو كيديروا لي ديجيتال فاكتوريز اند ديجيتال ترانسفورميشن and all these lovely words، يعني احنا غاديين، المهم ماشي في الليفل ديال الناس اللي فاتونا، احنا غاديين الا بغيتي تشوف لي صالير يو اكس سالاريز. اوكي. الا بغيت نزيد على هذا السؤال هذا ليتس ما نقارنوه مع الدراري الناس ديال الفرونت اند كديفلوبر يو اي يو اكس، شكون كيشد اكثر؟ فرونت اند. اوكي فرونت اند اتس باي سيرفيس اللي كاينين في سميت هذاك الويب سايت ديال ريكروتين، ما عرفتش ما عقلتش على سميتو، هذاك الخضر اللي معروف هذاك the most paid ولا high salary اللي كان العام اللي فات كان هما front end. يو اكس كان هو الرابع، ماشي الرابع، الخامس. اوكي. anyway غادي ناخذ الفرصه باش نقول للناس بانه ستيت اوف دي بوين ما درنا غير باش نجاوبوا على بحال هاد الاسئله بيتيتر الا كان بزاف الناس سابميتاو لي صالير تاعهم كومسا تكون عندنا مقارنه اللي هي فريمون خاصه بالمغرب وماشي بشي بلاصه اخرى. اوكي غادي نسول اخر سؤال اي جيس. سؤال ديال الناس ديال الفرونت اند كيقول لك انا كفرونت اند انجينير ولا كفرونت اند ويب ديفلوبر واش ضروري خصني نعرف شويه ديال اليو اي يو اكس ولا بلاش؟ اوف كورس خاص، حنا وصلنا لواحد الوقيته اللي الديزاينرز خاصهم يفهموا الديفلوبرز والديفلوبرز خاصهم يفهموا الديزاينرز، يعني بحال مثلا انا كديزاينر غادي نعرف مثلا واحد السيد فرونت اند هذاك الشيء اللي غادي نعطيه ما غاديش يدي لي 4 ايام، غادي يدي لي نص ساعه وهذاك اللي مثلا واحد اخر اللي ديفلوبرز كيعرف انه هذا الشيء هذه هي البروسيس اللي غادي يكون فيه، ولا كان مثلا ايشيو ماشي ضروري غادي يكون في السكشن ديالو، يقدر يكون في السكشن ديالو ولا في ان ماي سايد ماشي عليه هو. سو يس خاصنا نفهموا بعضياتنا، خاص الوقت كتطور بزاف، سو الا فهمنا راسنا الا ولينا نفهموا بعضياتنا غيقلوا المشاكل دمات دونك الا ديال بغيت نلخص الجواب ديالك هو انه يعرف لي كونسيبت اكسيتيرا باش كومسا تكون الكومونيكاسيون بينه وبين اليو اي يو اكس ديزاينر تكون مزيانه. اوكي جو كخوا اخر سؤال اللي كنسولو نورمالمون على هاد السيسيون اللي قبل، ما عرفتش صراحه حيت السؤال هذا يجي في شكل حيت الدومين مختلف، ولكن ما فيها باس. السيسيون اللي قبل بيتيتر واش شفتيها ولا لا، تعاودي لنا شويه عليها زعما كي جاتك، واخا راه الدومين مختلف تماما. ها جالس هاد السؤال هذا ما خصنيش نحطوه.
ونسيسيو كتعلم مونوريبو. I اي نو. mean دونك خص حتى لي ديزاينر يبداو يجيو عندنا شويه باش يعرفوا شنو كيوقع. ياك اسمع doing good job. كول. مروه شكرا بزاف على السيسيون، شكرا على الوقت. جو كخوا غادي ندوزو دابا لسي اسماعيل اللي غادي يدير لنا السيسيون ديالو، وكنطلبوا من هذا المنبر انه يبارطاجي السكرين ديالو قبل ما نطلعوا الستيج. هو مشى كاع برا، دونك غادي تسناوه واحد شويه على ما يجي. دونك غادي اوكي تسناو السي اسماعيل واحد شويه على ما يحضر، وحنا غادي نكونوا اوكي. دونك غادي نزيد واحد السؤال اللي شفتو قبيله على ما يجي السي اسماعيل. واحد يلاه قال لك بغى يبدا في اليو اي يو اكس، بالنسبه لك انت شنو هو الباث اللي غادي يدير؟ شنو الأحسن حاجة يبدا بها؟ وي صراحة كاينين some website اللي كيعاونوا for free، مي انايا اللي زعما اللي نقدر ننصح به هو يمشي لهذاك يبدا يقرا الكتوبه. ما عرفتش واش this is a good thing، but الا بغيت تعلم technical stuff، حيت اليو اكس كما قلتي it's more like a philosophy، it's more like a lot of methodology. كاين بزاف ديال لي ميثود، بزاف ديال هذه، وباش جامب نيشان لهذا الفيلد شويه قاصحه. سو يبدا بالديزاين اون جينيرال. الا كان مثلا عنده باك جراوند ديال ديفلوبمنت، يمشي مثلا الفوندامنتال ديال الديزاين، هاد الديزاين اللي هو سامبل كولرز، تيبوغرافي، شي حاجه بيزك اللي مثلا جرافيك ديزاينرز كنا. ومن تما كيبقى غادي بشويه جرافيك ديزاين، ويب ديزاين، يتعلم في هذه شويه، يتعلم في هذه. مي الا بغى لي ريسورس I guess interaction design fundamental like organization عندهم هذاك الشيء بازيك. even though مهم هاد القضيه غدا كت ابديتها هما it's not update a lot but it's a good place to start, just to start. وملي غادي يساليو من هاد ستارت ولا يفهموا الفوندامنتال ديال اليو اكس ولا ديال اليو اي، من بعد يمشيو لدون نورمان الويب سايت ديالو ولا ديال ان ان جروب. تماك غادي يلقى كلشي بزاف ديال لي زارتيكل حتى غادي يغرق، حيت اتس لات. من تما كيقدر يتعمق بزاف ديال في الفيلد، ويقدر مثلا كاع يسبيشالايز في واحد الفيلد واحد اخر، انا سيرفيس ديزاين ولا كاستمر اكسبيرينس، ويكون ديديكيتد تو ذيس سيكشن، ولا يبقى في اليو اكس ويبعد كاع من اليو اي اند ستاف. مروه شكرا بزاف مره اخرى. دونك دابا غادي ندوزو لسي اسماعيل ونشوفوا واش راه واجد لينا. ياك I'm excited. I'm gonna watch.